السلام عليكم أصدقاء جيني دي زاد. اليوم حبيت نوريكم المشروع هذا تاع الروبو هذا. الروبو هذا اسمه InMoov، robot مفتوح المصدر. L'impression درتها هنا عندي في ال local، عندي هنا ال programmation تاعي واسمو l'assemblage ثاني assemblé تو هنا، يعني كلش مخدوم هنا. راح نديرو معاه ماتش تاع شطرنج، والفكرة تاع الافكار اللي طرحتها في المشروع هذا دوك ندير لكم description عليها في تقراوها مع الفيديو. و en même temps اللي يحب يدعمنا في قناة تيك توك، عندي قناة تاع تيك توك، دوك نزيد نحط لكم الرابط تاعها. نبداو نلعبوا معاه ماتش، ومن بعد راني نشرح في خلال اوقات الصمت اللي يعود هو يخمم ولا حاجة كما. Hello. Hello, how can I help you today? Can we play chess? Yes, I'd love to play a game of chess with you. Would you like to start first and play as white or black? I play with white and my first move is e2, e4. My move is e7, e6. f2, f4. My move is b7, b6. g1, f3. robot كي يهبط راسو هكذا، هذه يقولوا لها الفكرة اللي وراها اسمها fonction calling. Fonction calling هو انه مداير fonction ويعيط لها large language model. Okay, my move is c7, c5. المهم نحبسوه. هذه هي الفكرة، وراني نشرح لكم شوية في الصفحة تاع جيني دي زاد.